مساء الخير على كل الأصدقاء والمتابعين. النهاردة الفيديو بتاع النهاردة ده هنتكلم عن موضوع عمل برنامج برنامج صور بسيط يعني فيه زوم ان وزوم اوت. طبعا انا قلت بقى النهاردة اعمل الفيديو باللغة العربية عشان برضو اخواتنا العرب يعني يستفيدوا من الفيديو. وبالنسبة لطريقة عمل طريقة عرض الصور بالام اف سي سي بلس بلس، ده هتبقى موجودة في الفيديو اللي هيظهر عندكم دلوقتي فوق. بإذن الله هتستفيدوا من الفيديو ونبدأ بقى نشوف البرنامج. ده شكل البرنامج بتاعنا، برنامج بسيط فيه الزرار اللي هو بتاع بيعرض الصورة شو ايميج وزوم ان وزوم اوت. كده زوم ان الصورة بتكبر، وكده زوم اوت الصورة بتظهر. تمام، هنشوف بقى مع بعض الكود اللي عملناه عشان خاطر نوصل للنتيجة دي. تمام، وكده ده الكود اللي اتكتب. طبعا الكود اللي بالاسود دهوت هو نفسه الكود بتاع عرض الصورة العادي اللي موجود في الدرس اللي هو في الفيديو اللي قلت لحضراتكم عليه. لكن الكود الجديد هو كود اللي بالاخضر ده، هو ده الكود الجديد. اول حاجة عرفنا متغيرين ام هايت وام ويتس. متغير عام في الكلاس اللي هو الكلاس الرئيسي اللي هو سي تيست فوتو واحد دي ال جي. عرفنا متغيرين عامين ام هايت وام ويتس. طبعا تعريف المتغير الموضوع طبعا يعني لو في حد مش عارفه، اد كليك يمين على الكلاس اد فاريبل، وبنختار الفاريبل اللي هنعمله، المتغير اللي هنعمله انتجر زي ما هو. وطبعا مش كنترول ولا حاجه. والفاريبل نيم بنكتب هنا الاسم، وبعدين فينش بيتضاف عندنا هنا اهوت. هنضيف متغيرين ام ويتس وام هايت، هنديهم قيمه مبدئيه 100 مثلا، عشان نضيف القيمه اللي هي نشحن المتغيرين بالقيمه المبدئيه. اول ما البرنامج هيشتغل هيبقى المتغير واخد القيمه دي هنا اهوت ام ويتس بتساوي 100. ده الكلام ده في داله الحرس اون انايت دي ال جي، اللي هو اول ما بيشتغل البرنامج بيحمل المتغيرات، القيم بتاعت المتغيرات. الام ويتس ادينا له 100 والام هايت 100. بعد كده بنروح للزراير اللي عملناها، الزرارين اللي عملناهم اللي هما زوم ان وزوم اوت. هنخش على الزوم ان. هنقول له هنا اهوت في البدايه اف ام ويتس اصغر من او بيساوي 400، بحيث ان هو ما يزودش بعد 400 عشان الصوره ما تطلعش بره المكان بتاعها والبرنامج يبقى شكله يبوظ يعني. فا اف ام ويتس اصغر من او يساوي 400، ام ويتس بلس ايكوال 50. زود الام ويتس، زود الويتس 50، وزود الام هايت بلس ايكوال 50، بحيث ان هو يزودهم لو البرنامج لو المتغيرات اقل من 400. بعد كده بنعرف سي ريكت 2 دهوت اللي هو ريكتانجل، المستطيل بتاع الشكل بتاع الاداه اللي هي اي دي سي كونتينر. الاي دي سي كونتينر اللي هي عندنا هنا اهوت الكونتينر ده.
المستطيل الكبير ده بنعمله المستطيل، وبعد كده في الاي دي سي كونتينر. فبنعمل طبعا مستطيل، بنجيب المستطيل من خلال دالة جيت كلاينت ريكت اند ريكت 2. بعد كده بنعرف متغير من النوع بوينت، وبنشحنه نقطة، بنشحنه الاكس بوينت دوت اكس اللي هو الاحداثي اكس، بيتشحن بريكت 2 دوت ويتس على 2 اللي هي عرض اللي هو البيكتشر بوكس كله على 2، والام ويتس على 2 ناقص الام ويتس على 2، بحيث ان هو يجيب لنا الصورة في النص بالظبط. ريكت 2 دوت ويتس على 2 ناقص الام ويتس على 2. الام ويتس اللي هو العرض بتاع الصورة اللي هتبقى جوه المستطيل. والواي نفس الكلام برضه، ريكت هايت على 2 ناقص الام هايت على 2. ده كده البوينت. السايز بنعرف متغير من نوع سايز. السايز السي اكس اللي هو العرض بتاع السايز هيبقى بيساوي الام ويتس، والسي واي بيساوي الام هايت، بحيث ان هو يدي المستطيل الابعاد العرض والطول بتوع اللي احنا عملناهم في المتغير العام، اللي هم هيتغيروا من خلال الزراير. ده هيزود الاول، وبعد كده هيحطهم في المتغيرات دي. وبعد كده هنعمل ريكت سيريكت تاني، مستطيل تاني، وهياخد البي اللي هي البوينت اللي هو ادينا له الابعاد بتاعته، وهياخد السايز اللي هو الام ويتس والام هايت. وريكت دهوت هو نفسه اللي هنحطه في الدي سي، اللي هيخليه يترسم الاستريتش بيلت بتاع الدي سي. هيبقى عن طريق ابعاد الريكت، بحيث ان هو يرسم الصورة في المستطيل ده. بس الكلام هيتغير شوية في الزرار اللي هو بتاع الزوم اوت، ان الزوم اوت هينقص الام ويتس بقيمة 50 بدل ما يزودها قيمة 50 بنفس الطريقة ونفس الكود. ارجونا دلوقتي شلنا التعليق من الكود هنا. وطبعا هنشيل كمان اللي هو السطرين دول. فايدتهم ان هم يدوا للبيكتشر بوكس خلفيه سوداء بس، ملهمش فايده تانية. هي دي الفايده الوحيده اللي له. تمام كده هنشغل البرنامج. زي ما حضراتكم شايفين كده شغلنا الزرارين دول. بالنسبه للكود بتاع الشو ايميج نفسه ده هيبقى موجود في الفيديو اللي هيظهر قدامكم في الاقتراحات دلوقتي. ادي الصوره، زوم ان هيزود 50 في قيمه المستطيل. وطبعا الكود شرح الموضوع بشكل مفصل اكتر، شرحت الكود بشكل مفصل اكتر. والزوم اوت بيصغر الصوره. وزي ما حضراتكم شفتم الموضوع سهل. كل اللي احنا هنحتاجه ان احنا هنتفرج على الفيديو بتاع عرض الصورة، وهنتفرج على الفيديو دهوت برضه، ونطبق الموضوع. هو الموضوع سهل يعني، والفكرة سهل. اتمنى يعني الفيديو يكون جميل، وما يكونش الواحد طول في الفيديو قوي زيادة عن اللزوم، او ما عرفش يشرح كويس.
ولو اي حد عنده اسئله يا ريت يسيب لنا تعليق في التعليقات، وانا ان شاء الله هجاوب عليها في اقرب وقت.